اليوم ولأول مرة جربت ندير بودرة البصل في الدار. للأمانة الوصفة تلاقيتها في الانستغرام عند Cuisine by أحلام. أيا نجربوها ونشوفوا إذا جينا كيما تاع برا ولا لا. Alors راح تجيبوا زوج حبات تاع بصل، تقطعوهم en lamelles، après تنشفوهم مليح مليح من الماء، تحطوهم في un plat، زيدوا عليه شوية سميد رقيق. بزاف اللي سقساوها في les commentaires علاش زادت هذاك سميد رقيق، هذاك نزيدوه باش يتشرب لنا الرطوبة تاع البصل كي غادي نحطوه في ال four. دخلوا مليح هذاك السميد في البصل، après ديروه في ال four على اقل درجه حرارة، ما تزيدوش لل four، ديروه 120 درجه ولا اقل. غادي يديلكم شوية تاع وقت، واحد ساعتين، ساعتين ونص، كل وحده و le four تاعها. نتوما كي تشوفوه بلي يبس ولا croustillant تماك تخرجوه، تصفيوه مليح مليح من هذاك السميد، après ترحيوه في الرحايه تاع القهوة وتعاودوا تصفيوه encore une fois. هذوك الشوائب اللي يبقاو تقدروا تعاودوا تطحنوهم وتصفوهم، وهكا غادي تولي عندكم بودره البصل. دوكا راح نمد لكم رايي فيها. شوفوا للامانة الريحة تاع البصل كاينه وقويه وريحه شابه، شغل ريحه تاع بصل mais caramélisé، بصح اللون تاعو جا بزاف foncé par rapport اللي نشريوه من برا. بالك اللي غادي يقولوا لي بلي نتيا خليتيه اكثر في ال four، ما غاديش تقدروا تخرجوه حتى لوين يولي يابس و croustillant، وباش يولي لكم يابس و croustillant لازم يوصل لهاد الدرجة تاع التحمر. حتى اللي درتو جاها شوية foncé par rapport اللي نشريوه من برا. est-ce que غادي نعاود نديرو ولا لا؟ غادي نعاود نديرو parce que حاجة مديوره في الدار ونقيه خير من اللي نشريوه من برا وما نعرفوش كيفاش خدموه. الا عجبتكم la vidéo كيما العادة ما تنسوش تعملوني ب j'aime، commentaire وتابونيو. À la prochaine.